كتبدا القصة الفيلم ديالنا يومين قبل التطهير، عشرات الاحتجاجات في امريكا من بعد انتشار تقارير اللي كتشير ان الاباء المؤسسين الجدد كانوا كيستخدموا التطهير باش يخدموا الاجندات الاقتصادية ديالهم. ودانتي بيتشوب مخرب اعمال التطهير خرج قال لهم باللي 20 عام اللي دازت الاباء المؤسسين داروا التطهير باش يقللوا من عدد الفقراء، واللي كيؤدي لتقليل النفقات ديال الحكومة. وهذا الشيء خلى بزاف ديال الشعب ضد حركة التطهير واللي تقدر تكون عندها اثار عميقة على الانتخابات الرئاسية الجاية. مرشح ديال الاباء المؤسسين واللي هو الوزير الحالي صراع في الانتخابات مع المرشحه المستقلة سيناتورة تشارلي رون، واللي قبل 18 عام جبرات تشوف عملية اعدام وحشية لعائلتها كاملة في ليلة التطهير، ومن بعد هذا الشيء دخلت العالم السياسة بهدف تحييد هذا يوم التطهير. وهذا الشيء اللي شافوه الاباء المؤسسين باللي تهديد ليهم واللي تولاو السلطة لمدة 25 عام. وهنا الاباء المؤسسين في اجتماع كيتفقوا باش يستغلوا يوم التطهير هذا العام ويصفيوها للسيناتوره والمناهض بيتشوب. وقبل نهار من ليلة التطهير لغاو قانون اللي كيحمي المسؤولين الحكومية من المستوى العاشر من الحماية في ليلة التطهير، واللي كيعني باللي السيناتوره خاص اللي يحميها، وهي كتخبر الحراس ديالها باللي غادي دوزو في دارها، هما خاصهم يحاولوا يامنوها كيف ما كان الوضع. هنا في هذا المتجر هاد الدريات كيسرقوا لهاد السيد السلعة ديالو، وهو كيمشي عندهم باش يرجع رزقه، وهاد الدريات كيبغيو يصيدوه حتى كتجي هاد السيدة روكي واللي هي بطلة في فنون القتال وكتنقذ الموقف. هنا الحارس ديال السيناتوره كينظم الحراس وكيحاول يامن الدار حيت هي اول وحده غتكون معرضه للخطر في هاد الليلة، وكيوصي صاحبه باش يخلي عينيه حتى من الحراس ما يثيقش فيهم. هنا شركة التامين صونات على جو، خبراتو باللي خاصو يزيدها الفلوس بلا بغات تامن له المتجر ديالو هاد الليلة. هو تما كيقول لهم بلي هذا المتجر هو حياته وغيجلس هو بيديه يامنو في هاد الليلة ديال التطهير. وفي ليلة التطهير باقي 12 دقيقة للبداية، كلشي كيسد وجو كيطلع للسطح بسلاحه وواجد، وهاد البطلة كتركب في واحد الاسعاف والسيناتوره دايرين بها الحراس وكيسدو، وتما كتطلق صافرات ديال بداية التطهير وجميع الجرائم مشروعه ومنها القتل لمدة 12 ساعة. عاد تخرج السلطات والاسعاف والاطفاء. السيناتوره كدوي مع الحارس ديالها وكتسولو لاش تقدمتي لهاد الشيء، وكيخبرها بلي فقد الابن ديالو، هو خرج ليلة ديال التطهير وقتل بزاف ديال الناس وباغي هاد الشيء يسالي. هادو هنا خارجين والهدف ديالهم هما يساعدوا الناس اللي مضروبين وكيشوفوا كاع انواع الجرائم حداهم. جو مريح حتى كيجي عنده الخدام ديالو يعاونو، وتما كيجيو عندهم واحد البنات اللي هما دوك البرهوشات اللي بغاو يسرقوه باغيين ينتقموا منه، وهو وصاحبه كيقدروا يجريو عليهم. هنا الحراس كيجي هاد صاحبنا وكيقول له هذا هو الوقت، وكيمشي وكيخربق في الكاميرات، وصاحبنا الاخر كيقول للحراس باش يمشيو يرتاحوا، وكيصيفط message لشي وحدين باللي راهم مستعدين. حتى شوية شي وحدين كيقتلوا الحراس اللي برا وكيجيو مسلحين، وصاحبنا كيفتح ليهم الباب. ليو كيلاحظ شي حاجة في الكاميرات وكيقلب كيلقى كاع القناصه مقتولين. كيمشي عند السيناتوره كيعطيها الواقي من الرصاص ديرو، وكيقول لها راهم جايين يقتلوك، خاص نتحركوا دابا دغيا. وهي كتسولو على الحراس والقناصه، هو كيخبرها باللي راهم ماتوا وما كاينش شي حد يقدروا يثيقوا فيه، وكيخرجها من واحد المكان سري. وهما كيدخلوا ما كيلقاو حتى واحد، والسيناتوره وليو برا، وكيشد واحد المضى في يديه واللي خرج فيه كيقتلو. هما كيشوفوهم منين خرجوا وكيقول له لا ما لقيناهاش فراه ما غاديش نخلصوك، وكيشوفوهم وكيبقاو يتيريو عليهم وكيتقاص ليو. هو تما داير قنبوله وكيفرقع داك المكان كامل، وكيبقاو هاربين وكيعرفوا هاد المرتزقة مصيفطهم الوزير، وهو كيوصل السيناتوره باش بقى غير يتابعو. هما كيشوفوا واحد الدرون غير تابعاهم وماشي ديال المرتزقة وانما ديال المتطهرين تا هما تابعينهم. هي كتشوف الدرون وكتنعت له فين هي، هو مع كيدور كيفرقعها وكيمشيو. كيلقاو وحدين في الطريق غير ميتين، مع كيدوزو حداهم كيطيروا عليهم كيشدوهم، هما كيبداو يقتلوا فيهم حتى كيخرجوا فيهم جوج من اللور كيضربوهم من الضوء. هنا جو كيقول للخدام ديالو السبب اللي كيخليني نقصي عليك في الخدمة هو باغيك تولي الشريك ديالي، والمسالة ديال انك تجي من دولة اخرى باش تستقر فراه عملية صعيبة. هنا هادو جارين السيناتورة لوسط الشارع وداروا بهم بزاف، وجو صاحبو كيشوفوهم. صحابنا كيبغيو يعذبوا السيناتورة عاد يقتلوها، حتى كيخرج فيهم جو صاحبو كيصفيوها ليهم كاملين وكيديوهم معاهم. ليو مع كيدخل كيفتش المكان مزيان، وجو كيسول السيناتورة اش كديري برا، وكتخبرو باللي تعرضت لمحاولة اغتيال. ماركوس كيخبرها باللي الا بغات تربح الانتخابات فراه خاصها تمشي لفلوريدا، وهي كتتفق معاه. اما جو كيخبرها باللي ما عندكيش فرصة. باللي هو فقد الايمان ديالو في النظام. وتما ليو كيقول لها نقدروا نبقاو هنا، المكان امن نسبيا، وكيقدموا ليه اسعافات اوليه. ليو كيبقى كيسول فيهم بزاف باش يعرفهم مزيان، حتى كيبقى كيتغان هو وجو. دوك براهش اللي جاو باش ينتقموا ولاو جاو مرة واحدة اخرى، وهاد المرة مسلحين وبهم بزاف، وهما عرفوهم باللي قادرين يدخلوا. وليو خاصو يحمي السيناتورة، وكيقول لهم نخدموا كفرقه باش نحميوها. وجو كيصوني لديك البطالة باش تعاونهم، ولكن حتى هي مشغولة وما كتسمعوش، وكيعطيو السلاح للسيناتوره حتى هي وكيتفرقوا. حتى شوية كتجي ديك البطالة كتدخل فيهم كتدهسهم وكتقتل حتى هادوك اللي في الباب وكتدق عليهم. تما هما كيمشيو معاها، وجو ما كيبغيش يخلي المحل ديالو، الاخرين مازالين غيدخلوا ليه من اللور. وماركوس كيقنعوا باللي خاصهم يحميو السيناتورة والمتجر غيوليو يبنيوه من جديد. ليو كيسولها فين غاديين، وكتقول له المركز خدمة Tree House Community واللي هو من تحت الارض وامن. وهما غاديين كيشوفوا كاع مظاهر التطهير الوحشيه، وشوية كتبقى كتيري عليهم واحد الكوبتير ديال دوك المرتزقة اللي تابعين السيناتورة، وكيقتلوا داك السيد اللي كان كيتلقى العلاج تما. وهما كيدخلوا تحت الارض ولاو المرتزقة مجبرين باش يتبعوهم بريا. ليو بقى كيفكر كيفاش يقدروا يعرفوهم فين هما، وعاد كيعرف باللي السبب هو داك القرطاسه فيها جهاز تعقب، وكيحيد هذاك الساعة. والمشكل هما واحلين في بلاصة عامرة بزنوج متعصبين وكيستناوهم غير يهبطوا. جو كيصفر ليهم واحد التصفيره، وهما كيردوا عليهم بنفس التصفيره، وكيعرفوا باللي ما غاديش يأذيوهم، هما باغيينهم غير يعاونوهم، صاحبهم مضروب. وليو تما كيقول لهم نتوما غتعاونونا، وهاد صحابنا بقاو متعقبينهم دايزين من تحت الجسر، كيبقاو تابعين داك الجهاز ديال التعقب حتى كيلقاو غير القرطاسه تما وكيبلغوا بها القائد ديالهم. مع كيدوروا كيلقاو بزاف ديال الزنوج دايرين بهم، وديك الساعة كيصفيوها ليهم. وهما هنا وصلوا للبلاصه اللي غاديين ليها، كيدخلوا كيلقاو بزاف ديال الناس كيتلقاو العلاج. كيخرج عندهم بيشوب وكيقول لهم هاد البلاصة سميتها المنطقة الامنه، كيسولوه على الامن واش مامنين مزيان، وكيوريهم الضحايا ديال هاد الليلة. سيناتورا كتقول له انا منبهره من هاد الشيء، ولكن سمعت شي حوايج كديرهم هاد الليلة انا ما متفقاش معاك فيهم. بيشوب كيقول لها ربحي في الانتخابات وحيدي هاد الليلة. صحابنا كيمشيو كيراقبوا الكاميرات المراقبة باش يلقاوهم، وجو كيبغي يرجع للمتجر، واختنا كتقول له انا غنوصلك ولا كانت شي حاجة تما فراه غادي نرجعوا. ليو كيمشي كيراقب وكيشوف اش تما، وكيدخل البيرو ديالهم تما كترون. وكتجي السيناتورا وكتلقاهم دايرين الاهداف ديالهم، وهي يغتالوا الوزير والداعمين ديالو. جو راجع كيشوف الشاحنات ديال الحكومة اللي كيخدموهم نهار ديال التطهير غادي للمنطقة الامنة، والسيناتورا كتقول لهم باللي ما يمكنش تبني الرئاسة ديالهم على جريمة قتل، الوزير الا قتلوه فراه غادي يكون شهيد. وليو كيسولهم باش عرفوهم فين غيكونوا ليلة ديال التطهير اللي كيخرجوا فيها هما القداسة ديال التطهير. تما كيصونيو ليهم وكيشوفوا داك الشاحنات جاو ليهم، هما كيبغيو يهربوا السيناتورا من واحد النفق اللي غيخرجهم شارع 30 تومسون، وهما كيقولوها لجو اللي معاه باش يتلاقاوهم. ومع غاديين كيكونوا غيموتوا في واحد الفخ وكيدوزوا منه غير بصعوبة، كيوليو يركبوا مع جو. هما غاديين حتى كيدخل فيهم واحد الكاميو كيقلبهم وكيديو معاهم السيناتورا. ليو كيقول لهم باللي عارف فين غاديين وعلاش داوها، وانتوما سيروا تخبعوا، ولكن هما باغيين يمشيو معاه حتى ينقذوا السيناتورا. كيدخلوها لهاد البلاصة ديال قداسة التطهير وكيمشيو، وهاد خونا كيبقى كيقادها. وتما الاباء المؤسسين في واحد الكنيسة كيديروا التطهير. بيشوب وصحابو واجدين باش ينفذوا الخطة ديالهم، حتى كيعيط ليهم ليو كيجي ما مسلحش، وكيسولوا واش داك النفق كيدي الكنيسة. بيشوب ما فهمش صاحبنا كيفاش عرف النفق، وكيقول لهم ليو بلي هاد العملية ما غتبقاش عملية انتقام وانما غتولي عملية انقاذ. هما كيدخلوا الشهيد الاول وكيقتلوه قدام السيناتوره اللي كتشوف هاد الشيء، وليو اللي معاه مازال ما وصلوا للكنيسة. هما كيدخلوها للكنيسة وكيقول لهم الوزير بلي هذه هددات التطهير ديالنا الجماعي وهما خاصهم يمنعوها. والاباء المؤسسين كلهم تما كيطلعوا باش يديروا التطهير، وليو كيوصل كيقتل في حراس اللي تما. وهنا القائد ديال الاباء المؤسسين ديالهم هو اللي غيتكلف بالتطهير. هما تما كيكونوا وصلوا، وليو كيتلاح على اخر حارس تما، ومع كيبغي يذبحها كيجرحها شوية. ماركوس كيتيري عليه وكيصفيها ليه، وتما كترون وكتوقع الحرب بيناتهم. تما كيدخل الجيش ديالهم كيهجم عليهم كيخليوهم ينقذوها، حتى كيخرج فيهم بيشوب وصحابو كيقتلوهم، وتما كينقذوها. بيشوب وصحابو كيشدوا حتى الوزير، وهي ما كتبغيش تخليهم يقتلوه، وكتقول له بالله الا درتي هادشي فراه غتكون بحالهم. هو كيدخل وكيخليهم برا، حتى شوية كيخرج. كيخرج وكيقول لها من الافضل تربحي الانتخابات، وكيمشيو باش يطلقوا هذوك اللي كانوا محتاجزينهم تما. وبيتشوب وصحابو كيخرجوا في ذاك المرتزقة، وكتولي تشبك بيناتهم الحرب من جديد، وكيتقاس بيتشوب وكيتعاون معاه ليو. هو كيديماري واحد الطوموبيل وكيدخل في ذاك صحابنا كيقتلهم، وكيخرج فيه القائد ديالهم كيصفيها ليه، وكيبقى مع ليو الراس في الراس. تما كيبقاو مقاتلين، وليو كيفرع صاحبنا بداك المضل اللي عنده كيصفيها ليه. وهنا صاحبنا كيخرج فيهم وكيقتل واحد من دوك المحتجزين، وكيضرب ماركوس وكيبغي يقتل السيناتورا، حتى كيخرج فيه جو، كيتبادلوا الضرب بالقرطاس وكيقتلوه في التالي. جو تقاس باصابة بالغة وتما كيموت. شهرين من مور التطهير ويوم الاقتراع، السيناتورا ربحت بزاف ديال الاصوات ومنها فلوريدا، وماركوس كيصلح المتجر ديال جو وفرحان بهاد الاخبار. وهنا كيسالي فيلم ديالنا. خليو معاكم في التعاليق على الفيلم اللي تبغيو تشوفوا الملخص ديالو.